وليد شو تسوي؟ عمي والله القواطي. هاي قوطية، يلا روح بيها على مود تحصل الفلوس هواية. ها عمي شو تسوي؟ ها عمي والله عمي القواطي دفق الدين، الرجال يطلبني ابو المحل. عم صديق كذيب يا ابو المحل يا دين، انا فكك الدين عمي، تعال امشي وياي. السلام عليكم خويا. عليكم السلام، تفضل خويا. خويا هذا الطفل جايك بدي، ليش ما مطية؟ خويا سجلهم مقبط، هاي القائمة مالتهم كلها انترسيت. خويا ايش قد عليهم الدين؟ خويا عليهم 150,000، شو وقت ينطوهم؟ 150,000؟ اي صار خويا، انا راح اعطيك اياهم. خويا ذن.